الو السلام عليكم. حميد العقاوي خويا، بغيتك توصل هذا الصوت ديالي لجميع المغاربه وعلى راسهم الملك صاحب الجلاله محمد السادس نصر الله، باش يكون تدخل سريع سريع، لان من عرفني دابا كنقلب عندي مشكل مع واحد البرلماني اللي كيعذبني بطرق بشعه، وهي طرق بالضوء في هاد الساعات، بان واحد الدار خوات فوق مني كان واقيلا ديال لاباري في اللوكال لتحت، اي ابخي دابا خوات واحد الدار لان الباتيمون ديالي راه غادا تريب وغادي يعطيو بشوي بشوي كيبدلوا في الناس باش كيرحلوا، وخوات راه دخل واحد لا ماشين انستالاها، لان كنسمع الصداع ديال ديك الماشينه و جو سي با من كدير بحال ان بروي اسكو سي ايفي ميكانيك ولا شنو. انايا كيسيبلي ليا سوا ميزيو سوا ميزو، كان جو رسوا سي كوم واحد لوكو بحال ديال لي فيكتيم دو تازير، الوغ كيضرني بزاف، سيرتو من كتجي تقاس في العظم كضرني الى ما عرفتش شنو وسائل باش كيعذبني. وهاد الوسائل يا حميد خويا تعرضت ليها من طرف اقرب الناس ليا وهما الاخوه ديالي جوج والجيران اللي ساكنين في الدرب، وفاش كنت كنخرج عاوتاني كنتقدا ولا كندير، لدرجه ان في الكونفينمون ديرني عذبوني اشد العذاب في واحد الصمت عميق، وبغاو يديروا على انني بانني انايا مختله عقلانيا، لان هاد الطاغيه هاد الديبيتي اللي هو ستيفان بو مسيو ستيفان بو دار واحد دامني انا تحت هذا اسبيوناج، ما اسبيوني، داني سوزيكوت على لا لين تيليفونيك، داني il a espionné mon appartement. À certain moment donné j'avais une relation, je sais pas ce que j'ai fait, est-ce que j'étais dans كامل قوايا العقل هذا الوعي يعني واش كان، لانه تعرضت للسحر من طرف كان صحابات اللي كانوا معايا كان كيحرشهم عليا وانا ما كانش عندي علم، تعرضت لسلسله من الاسحار وحاولت باش نعالج روحي كل خطره فاش كندخل المغرب، وهنايا اما كنتلاقى مع شعوذه يا اما مع اللي كياخذوا فلوس ما كيديروا لي والو، منهم ابو جابر مشيت عنده الراقي ابو جابر. والعام اللي فات فاش كنت ناويه باش نجي عند الراقي هذا عبد العالي بن الحبيب، لان الظروف الطارئه كانت المصعب ما قدرتش باش نجي عنده، وفاش كنت باغا نجي عنده شحال هادي يبقى ما كنتش قدرت، لان هما كانوا كيعذبوا فيا ولكن بطريقه كانت شويه خفيفه على دابا من تزاد في الحده ديالها، لانه قربت المده ديالو في البرلمان تنتهي، لان لغايه 2022 على ما اظن، وراه دابا كيبروفيتي فيا لاقصى درجه. بغي انا كنقول لك لحد ساعه مازال كنتمشى والحمد لله على يديا، على كنتمشى برجليا ومازال كنحرك يديا، لانه كيسيب لي لي زارتيكولاسيون ديالي مازال الحمد لله كنشوف. بغيت التدخل يكون سريع من طرف السلطات، وحتى اللي عاقبوني في المغرب، لانه هو يا برلماني يا اما تلقى صيفط الاتباع ديالو يا اما مع برلمانيين تماك، ولا مع هذا سميتو انت ها هو واحد كيصور، انا غادي نوري لك راه كيدير روحو بحال تيليفوني، وهما راه سون انفويي باغ هاد ستيفان بو ابخي، لان ابخي هذاك لو كولي كيلونسي ديال التليفون انا جو ريسوا كوم دي زيغوي، درت لي زاناليز ان بيلون سونتي حتى نصورهم ونصيفطهم لك خويا حميد. هذا سميتو دار واحد اللعبه، لانه هذا عنده واحد الحيل، لانك سي بريسك ان كريمينال دو غير، لانه اشنو دار نظرا لاننا كنت تعرضت في 2014 اواخر 13 2014 في ديكلارات لا مالادي ديالي ديال جهاز المثانه لا فيسي، عندي ان انفي اكسيسيف دالي او تواليت ا شاك فوا. الوغ حاشاك وحاشا اللي غادي يسمعوا هذا الفيديو، وهذا من مشيت كنداوي روحي كان ما نظن ما عرفتش واش هما اللي كانوا كيديروا هذيك الوسائل، لان دابا ولاو كيديروها بالنهار، الوغ كنكون فايقه لان كنحس هذاك الجهاز اللي كيعذبوني به ا ديستانس سي كوم ان ايفي دو تازير، اي با كيمشي بارتو دون مون كور، مره يسيبليو لي زيو، مره ميم لي بارتي انتيم مي تو. وهذا مي اكسكيزمو على هذا، لانهم باغيين يعاقبوني في
في أشد ما عرفتش واش بغا يقتلني، لأن تعرضت لحادثة جريمة قتل في المغرب في الدار ديالنا، لأن طرقوا داك الغيشو وديت معايا اون طابليت ça a été détourné à une arme qui m'a fait mal. Je sais pas, c'est comme si est-ce qu'ils ont rentré un code ou je sais pas qu'est-ce qu'ils ont fait. Wahna, c'est comme si j'ai pris un coup de taser dans le cœur, ben je suis tombée par terre. Ah voilà, il m'espionne là encore. Et j'ai reçu comme un coup de taser dans mon cœur. Je suis tombée par terre. Après que j'ai ressaisi, j'étais allée pour chercher les médias, Chauffe TV. J'étais jusqu'à Brahim Roudani, mais j'ai pas réussi à trouver l'adresse. À chaque fois, je demandais une personne et j'étais encerclée par les gens qui veulent étouffer cette affaire, ce massacre. Parce que c'est un massacre. Je souffre d'un massacre de la part d'un homme d'État. C'est Stéphane Peu, c'est monsieur Stéphane Peu. moi انا اللي كنطلب منك دابا يا حميد العقاوي يا خويا بانك التدخل يكون سريع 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 وتبلغ السلطات، لان البارح دابا قريب عندنا غادي يكونوا انتخابات، وشفت واحد الاشهار في واحد الورق واتصلت بواحد الحزب اخر لان باش يتدخل لان الكوميساريه جميع الكوميساريات اللي كنمشي لهم باش ندير هذا نبورتي بلانت حتى وحده ما بغات، حتى كوميساريه ما بغات، لان هذا اشنو دار بانني بحال دابا انا الا مشيت دارني بحال راني عندي واللي ما هدرت على لا فيسي، اسمح لي حين كنت مديرونجيه من واحد الشخص ولي هذا على لا فيسي اشنو دار من الطبيب ما لقى والو، الطبيبه ديالي ميدسان تريتون ما لقات والو، قالت لي بالك البروبليم جاي من لا تيت هو اللي كي ان بو هذا ولا شي حاجه، هذاك الشيء علاش الوغ صيفطاتني عند ام بسيكياتر، وهذه هذا هو الخطا اللي درت، لان ما بقاتش بغات دير لي لي زارد مالادي وانا كنت في الشوماج وكنت خايفه بانهم يعيطوا لي باش نمشي نخدم وما كنتش عندي لا كاباسيتي باسكو او نيفو دو لا فيسي كنت كنعاني منها بزاف. وهي هذيك ومن مشيت هذا سميتو شنو اللي بغيت نقول لك يا ربي سمح لي، من مشيت باش واتفق مع شي اشخاص كنت معاهم في لاسوسياسيون، لان هذا عنده نفوذ وعنده كل شيء، سواء يكونوا اللي معاك ولا اللي ضدك يدورهم عليك. جا عندي واحد الشخص كنت كنعرفه في لاسوسياسيون داني واحد السبيطار بان باش نمشي تما كانوا غادي يحيدوا لي لا فيسي ديالي كومبليتمون، وعندي الورقه وعندي الدليل. كي مشيت عند لا سيكوريتي سوسيال ميدسان كونساي ديال اللي كيدير كونترول باش تشوف واش راه باقي خصك تجلس في لاغي ولا تنحيها لك، من جافتها قالت لي ما ديريش هاد لوبيراسيون، سي با قالت لي سي تري تري غراف، سي با طون اج كون فا فير هاد جونغ دوبيراسيون. ما درتهاش الحمد لله. لا فيسي ديالي باقي كنعاني منها، ولكن مره كتكون شويه كنعرف كيفاش ندير انا وياها، ولكن المشكل دابا اللي ولا كيسيب ليا لا في عينيا وكيسيب ليا رجليا ويديا. وانا بغيت البارح وحق الله العلي العظيم ما نكذب في الليل كان داك لونجان برونشي ودار داك سميتو عطاني واحد الدقه هنا في المؤخره ديال العمود الفقري في العظم اللي كيفصل ما بين الفخذين وهذا ماشي الفخذين كاع الفوق شويه واسفل الدار. خديت واحد الدقه لان اضطريت باش نغير المكان، كنت كنعس في الصالون طيرت، اضطريت يا ربي بانني باش نمشي لا شومبر ديالي، وبقيت لان لا شومبر جات في واحد البلاصه كيكونوا فيها مجموعين لي جون ديال لا سيتي كلهم كيبداو يلونسيو عليا، ما عرفتش كيدير بهذيك الاجهزه ديال التليفون. لهذا كنطلب حتى من السي الحموشي باش يدير واحد لونكيت باش يشوف اشنا هو داكشي، لان ما عرفتش اش كيكون برونشي مع ان لونجان اللي هما يستعملوه كوم كاميرا ديسبيوناج ولا شنو، لان هاد سميتو هاد البورطابلات عانيت منهم من اقرب الناس، هما جوج خوتي، واحد في الاول ديال رمضان فاش نزلت نشوف الوالده ديالي وقال لي ما غطلعيش في حالك، وبدا كيعني بشي الفاظ اللي طايحه
وهذا الشيء علاش. والاخر هذا الصغير كان تيبين، مي الكبير ما كانش كيبين، لانني تعرضت لواحد واحد المشكل عويص في حياتي. مع العلم انا صيفط لك لي دو بادج ديال لايروبور، ومازال عندي دوطخ اللي داير لهم فوتوكوبي. كنت كنخدم لاباس عليا، درت كنت هذا علاش عندي معاه مشكل هذا البرلماني، لانه كان من واحد الجمعيه. ها هو باش نوريك حميد، ها هو هذاك الشخص ما مشاش. شوف ها هو كيمشي كيدير روحو بحال كيقلب في التليفون. انت باش نوريه لك باش تشوف من عن قريب، او بحال كيدير في التليفون. اي اشاك فوا انا كناخذ هذوك ليكو فشي، بانه عنده نفوذ كثيره بزاف، لانه كيعذبني بواحد الطريقه اللي زعما ما عندكش الدليل. الا هضرتي غادي يقول لك مع هوايا استطاع بالتصنت ديالو اللي كان تيتصنت لي على التليفون، وعرفني بانني كنمشي عند طبيب نفساني على حسب لافيسي ديالي، والطبيب ما لقى عنده حتى شي علاقه مع هذا سميتو. اشنو دار؟ استطاع في 2019 في اوت بانه باش يدخلني للسبيطار ديال الحماق، لانه دار واحد الهجوم عاوتاني عليا. كاع هذا الناس ولاو كيهز البورطابل ديالهم، ومن قلتها لهم بداو داروني فحال في لاكازا، وبدا عندي التهيؤ. ميم كتهضر على لي ميدسان كيقول لك راه تهيؤ، حين هي كترى لشي وحدين اللي كيتهيئوا، مي انايا اقسم بالله ما هي تهيؤ. وانا كنطلب مستعده ندخل المغرب في اقرب وقت تحت اشراف صاحب الجلاله محمد السادس نصر الله، يخصص اطباء ديال العقل، كلشي يديروا معايا بحث، يديروا كلشي، يديروا ليكسبيرتيز العقلي الي انتاكت. هما بغاو يدخلوني في هاد الدوامه باش انايا هما من نبدا ناخذ هذاك الدواء ديال النعاس وداكشي، هما يبقاو يمسكروا ليا في لي زو ديالي وكلشي. وابخي كنفيق نلقى روحي مدقدقه. عرفتي دابا حميد خويا، راه عرفتي شنقول لك، راه كاع لا بوبيلاسيون اللي كيدير روحو بحال هاز التليفون وكيصيفط شي ميساج ولا ما عرفتش شنو كيديروا. ابخي يديريج لي تيليفون فيغ موا هكذايا، جو ريسوا سي كوم دي زيغوي سوا دون. ها هما جايين جماعه، ها هما تو فوا، سي هذا هو السيستيم ديالو، ديال كيجوي لي زيسبيون كيطلق دوك الاتباع ديالو اللي موصيهم عليا. ولكن انا دابا ما بقاش قدرت نستحمل، لان هادشي في حاله طرا ليا في الكونفينمون ديال 2020 فاش تحبس في المغرب، واللي قلت لك تعرضت ليه الغيشو اللي طرطق، لانه كانوا مفبركين داك الحادثه باش يقولوا على اساس بحال راه غادي تقطع ليا الباتري، غادي نحبس